من كيلو ونص دي هنعمل 5 أصناف من المعجنات، من أحلى المعجنات اللي كلنا بنحبها. وطبعا قبل ما نبدأ، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا أنا جبت كيلو ونص كده من الدقيق جميع استخدامات، عشان لا يسأل عن أنواع الدقيق. وهحط عليه كده معلقتين كبار من اللبن البودرة، ده لو موجود عندك، بس هو بيدي طعم وقوام حلو للعجينة. ومعلقة ونص من الخميرة الفورية، ومعلقة صغيرة من محسن الخبز برضك لو موجود عندك، ومعلقة صغيرة ملح، ونص كوباية من السكر. طيب لو بديل محسن الخبز ايه؟ هتجيبي معلقة كبيرة من البيكنج باودر، وعليها معلقة خل كبيرة برضك. انا جبت كده 3 كوبايات من المية دافية طبعا، وعليها كوباية الا ربع من الزيت. يعني كيلو دقيق بياخد نص كوباية من الزيت. في المعجنات بتاعتنا دي انا حطيت كوباية الا ربع. حطيت 3 كوبايات طبعا الاول من المية، ومليت كوباية الرابعة. هنزل بقى بالمية تدريجيا كده لغاية القوام اللي انا عايزاه. العجينة خدت قد ايه؟ 4 كوبايات ونص. كيلو ونص دي خدوا 4 كوبايات ونص من المية. عجينة طرية بتلزق، مش عجينة مقفولة. دي عجينة من العجينات المفتوحة يا جماعة، يعني بتكون بتلزق في الايد. احنا طبعا هنعجن فيها كويس. هنرش رشة دقيق حلوة كده على الكونتر بتاعك او المطبخ، وتعجني فيها كويس جدا. تلتي وتعجني بقى لما العجينة تبقى ناعمة وحلوة معاكي كده ملسة كده. هناخد بقى تلت العجينة، هنحط عليه معلقة زبدة كده، وهنعجنها كويس بيها. وانتي بتعجنيها كده هتحسي ان العجينة فككت من بعضيها واتقطعت كده. اعجني فيها، يعني افضلي اعجني فيها كده قد 5 دقايق كمان، هتلاقيها لمت معاكي وبقت كويسة جدا. افضلي اعجني فيها كده اهي، لمت معانا اهي. عجناها بمقدار 5 دقايق كمان، بقت جميلة وحلوة اهي، ولمت وبقت زي الفل. ماشي. بقى هنحطها في البولة. عفوا. هنحطها بقى في البولة بتاعتنا لما تخمر ويتضاعف حجمها بالشكل ده. وهنغطيها. اغطيها بقى بكيس تلاجة او بستريتش زي ما انا عاملاها كده. استريتش حلو جدا للتخمير. وهنركنها بقى كده لما تخمر. دول اهم العجينة طبعا اهي. النوع الاول من العجينة خمر اهو، اللي هي تلتين العجينة. هنقطعها بس الاول نلمها كده ونطلع منها التخمير كده شوية عشان نعرف نقطعها. هنقطعها كويرات كده متوسطة الحجم، يعني الكورة في حدود 70-80 جرام بكتير، لا هي كبيرة قوي ولا هي صغيرة. بالشكل ده انا هقطع الكمية كده، وهخلي جزء من العجينة في العجان هنعمل بيه برضو وصفة. دي اول وصفة معانا اهي، اللي هي القرص اللي بالسكر والقرفة. لو ما بتحبيش القرفة ممكن تحطي سكر، بس ده سكر بودرة. ودي معلقة عسل اسود مع شوية مية فكينا بيهم العسل. ممكن بدل العسل تحطي معلقة سكر على معلقتين مية كده وتدوبيهم، او نص كوباية مية وتدوبيهم حلو، وتعملي بيهم تدهني بيهم القرص بدل العسل، وتحطيه في السمسم زي ما انت كده شايفاه. ويا ريت ما ترفعيش القرصة قوي عشان ما تنشفش. وده تاني صنف معانا اهو، الفينو. عملناه فردنا الكورة على هيئة مستطيل، ولفيناه رول كده. الحجم ده طبعا هيتضاعف معانا يا جماعة، وبيبقى رفيع كده، بس هيتضاعف معانا في الخمر وفي التسوية. يعني هو هنسيبه يخمر وهو بيستوي برضو هيتضاعف حجمه. دي تاني وصفة معانا اهو، او تاني نوع معجنات اهو معانا. النوع التالت من نفس العجينة دي هيكون الميني بيتزا، بس للأسف الفيديو بتاعها
التليفون فصل معايا فما اتصورش. انا هقول لكم على الطريقه برضو. انا جبت كده قطعه من العجينه وفردتها على اي مستطيل وقطعتها بقطعات ايه مدوره، اي قطعه بقى، كوبايه، طبق مدور بالحجم اللي انت عايزاه، وايه ودهن. وجبت صلصه بتاعه البيتزا، او تجيبي معلقتين صلصه اللي هي البرطمانات دي وتحطي عليها ملح وفلفل اسود وكمون وكزبره وشويه من الزعتر الجاف، وتدهنيها بيها وتحطي بيها عليها الحشوه اللي انت عايزاها. دي طبعا العجينه التانية اللي بالزبده اللي حطينا عليها معلقه الزبده اهي، هاخد نصها هعمل بيه هفرده مستطيل. دي الوصفه الرابعه اهي يا جماعه. ده نوع الايه، النوع الرابع من الايه، من المعجنات بتاعتنا. هنفرده مستطيل كده، يعني ما يكونش المستطيل رفيع قوي، يعني حاولي ما ترفعيش المستطيل قوي، افردي كده. طبعا الرخامه عندي ضيقه شويه فجبت الايه النشابه الصغيره. يعني حاولي تعمليه مستطيل على قد ما تقدري يعني بالشكل ده. هنجيب بقى القطعه بتاعتنا وهنقطعها مستطيلات. ده ايه يا جماعه؟ ده الباتيه. يعني هنحاول نعمله مستطيلات على قد ما نقدر. يعني وانت بتعملي لولادك، يعني مش تعملي في البيت يعني للولاد، مش هتبيعيه، يعني مش محتاجة حنتفة يعني. انا دي شوكولاتة قبل للدهن، انا عاملاها برضك في البيت. اللي عايز طريقتها يبعت ويقول لي. ممكن تحطي شوكولاتة اللي هي القطعة، الشوكولاتة اللي هي الخام القطعة دي، ممكن تحطي قطعة كده مستطيلة وتلفيها برضك هتبقى حلوة قوي. هنلف الكمية كلها ونرصها في الصواني ونسيبها طبعا تخمر. هنسيبها تخمر معانا. طبعا انا كنت بجيب الصاج عشان ارص فيه الباتيه بتاعنا. ممكن انا الباتيه ده كله عملته حلو. ممكن بدل الشوكولاتة ممكن تحطي جبنة رومي، جبنة فتة، جبنة اي نوع جبنة عندك ممكن تحطيه لو بتحبيه عايزاه حادق بالشكل ده. وممكن تحطي لانشون. يعني انا في برضك حاجات يعني. دي الوصفة الخامسة والاخيرة اهي. ده يا جماعة ده الكرواسون، ده الكرواسون السريع. يعني هو الكرواسون والباتيه عجينة واحدة. ده الكرواسون السريع يا جماعة. هنفرده كده يعني مدور على قد، افردي العجينة مدورة على قد ما تقدري وقطعيها بقى مثلثات بالشكل ده. يعني وهيطلع معاكي الكبير والصغير وكل الاحجام معاكي هتطلع بالشكل ده. ده 5 صنف معانا اهو. ده بقى الكرواسون ده هحشي منه بالجبنه وبالشوكولاته باللانشون البيتي اللي انا عاملاه برضك في البيت. ودي جميع الاصناف بتاعتنا اهي من عجينه واحده. عملنا جو كل الجمال اللي انتوا شايفينه ده. دي كنت فاكراها بالجبنه طلعت باللانشون برضك. اسويكوا برضك واحده بالايه بالجبنه برضك، اي نوع جبنه زي ما قلتلك. دي بالشوكولاته اهي الباتيه. دي بقى بالجبنه اهي جبنه حلوه وجميله جدا. دي كانت جبنه كريم برضو. ودي القرص اللي بالقرفه جميله جدا يا جماعه وتحفه جدا. ما تفرقهاش عن اللي بتتباع في الشارع، اللي بتتباع في الافران. جميله جدا. والفينو زي ما انتوا شايفين اهو. وبألف هنا وشفا يا رب. وبرضو هوريكم الميني بيتزا معانا سبونشي وجميل يا جماعه والله. الميني بيتزا اهي اللي ما كان ما عارف يعني الفيديو بتاعها ما تصورش معانا. زي ما انتوا شايفين جميل وحلوه ازاي. بألف هنا وشفا يا رب. بألف هنا وشفا. سنة دراسية سعيدة علينا وعليكم ان شاء الله.